طوماطيش، حبه تاع courgette والثوم. يعني كي يقلى لي مليح البصل نضيف هذيك ال courgette، نقطعها قطع صغار، وكي تقلى مليح نزيد معاها طوماطيس، وغادي تشوفوني وغادي نقلى معاها حتى هي الثوم. درت ربع حبات تاع طوماطيس مع فصوله تاع الثوم دروك، والبصل راني دايرته يتقلى. يعني بصل، درت زوج حبات بصل كبر، زوج حبات تاع بصل بحجم كبير، وخليتهم دروك يتقلاو. ودروك درت معاهم ربع حبات تاع طوماطيس وثلاث وربع فصولات تاع الثوم. اذا كنت كي قلات مليح قلها البصل مليح. الفلفله شويتها، يعني تحبي تشويها في الطاجين ولا ديريها في ال four تخليها تشوى. دروك بعد شويتها من بعد ديريها في sachet وتخليها حتى هي.